حلقتنا اليوم من شاطئ البحر الأبيض المتوسط الذي يمتد من المحيط الأطلسي غربا إلى آسيا شرقا ويفصل بين قارتي أوروبا وأفريقيا. لكن لماذا سمي بالبحر الأبيض المتوسط؟ أنا إبراهيم مصطفى، تابعوني. كان يسمى قديما ببحر الروم، وذلك لسيطرة الرومان عليه لفترة طويلة، ثم تغير اسمه إلى البحر الأبيض المتوسط. وكانت سبب تسميته بالبحر الأبيض لموقعه الجغرافي، فمساحته تمتد لمسافة كبيرة لدرجة أن المياه كانت تظهر للبحارين بلون مائل للأبيض، إضافة إلى أن المناخ لعب دورا مهما في هذه التسمية، لأنه يقال أن الغيوم البيضاء تعكس لونها على البحر فيظهر للبحارة بلون أبيض. أما عن تسميته بالمتوسط فذلك يعود لتوسطه 3 قارات، وهي آسيا، أوروبا وإفريقيا، وترجمته الحرفية في اللاتينية تعني في منتصف الأرض أو بين الأرض. هذه كانت حلقتنا اليوم، تابعوني على حساباتي في مواقع التواصل الاجتماعي.